عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وفيديو جديد ديال SHEIN. هاد ال commande ديال اليوم مخلطه، يعني ماشي شي حاجة محدده، مخلطين حوايج. نبداو باول حاجة عندنا في هاد ال commande ديال اليوم. ما عمرني ما جبتهم الصراحه، اول خطره. هما هاد المقابط ديال النشير، ها هما هادو راه غير صغارين، اول مرة الصراحة غنشاركهم. ها هو ال pack شحال فيه، كاينين هادو غنشوفوهم. اول مرة الصراحة غنجيبهم من SHEIN. ها هما، ما عرفتش واش هادو غيصديو واش ما غيصديو، ما عرفتش، ولكن راهم صغارين ماشي كبار. شفتوهم؟ ها مشكل ديالهم كيفاش داير، قابط ديال النشار. صراحة اول مرة غندوموندي على هكذا مقابض ديال النشار من SHEIN. تبارك الله SHEIN راه عندهم كلشي كيف كنقول لكم دائما. هادو ديال ماشي ديال الزاج، هادوك ديال الزاج كيعاودوا عليهم على انهم خطرين، هكا تهرس لك شي شوية ولا شي حاجة، المهم خطر. هادو ها هما زوينين، ها هي فيها من هنايا راه فيها الصفايه، ومن هنا ال paille راه هي كديري بها. هادو بعدا فيهم الامان ومزيانين كيف بحال هكا. الشكل ديالها راه زوين، هادو زوينين الصراحة، مزيانين خاصين. هادي light ديال التليفون، ها هي الشكل ديالها كيفاش داير، ها هي في ال rose هكا. الواحد تبغي ديري سيلفي تصوري هكذا مزيانه تكون عندك هكا مع التليفون. ها هي راه تبارك الله راه كبيرة، وها هي راه فيها من اللور منين كتشعل كلشي. ها هي راها مشارجيه، شفتوا كيتبدلوا ليها الالوان وملي كنطفى. هذه كتزيد هذا، ومعها الكابل ديالها راها كتشارجا. ها هو الكابل ديالها باش كتشارجا. هذه حتى هي عملية كتحتاج، كتبغيها على انها تكون عندك مزيانه. هذه pratique حتى هي الضفار كيف العادة ديال اليدين وديال الرجلين. الضفار ديال SHEIN راه كيبانو naturels زوينين، فاش كديريهم راه ما كتبانش على انك ملصقه الضفار، كيبانو بحال الضفار ديالك طبيعيين. الصراحة احسن من داك، بالنسبة للناس اللي كيصليو هذا احسن من le gel وكيبقى لك على الضفر ديالك زامت لك عليه. المهم هذا مزيان حتى هوايا. هادو les bandes هادو كيتحتاجوا في l'entraînement، ها هما كيكونوا في la salle ولا هذا الا بغيتي تريني. زوينين هاد les bandes راهم كيتجبدوا، هادو مزيانين. شنو عندي اخر هنايا؟ هادو روايض، هادو روايض راه عندي منهم بزاف كاينين في les commandes. هادو راه ب les pouces، هاد الروايض هادي فيها 4، كاين الكحل، انا كاين الكحل وكاين الابيض. هادو في الابيض حتى هما هنايا كاينين 4. هادو ديال les pouces للطبله لاي حاجة غتجريها. هادو الصراحة بهاد les pouces الصراحة زوينين عمليين، عجبوني انا هادو. وكاينين هاد الروايط حتى هما صغارين، هادو ما يصلحوش للطبله وهذا، هادو غير عندك شي مجير هكا صغير خفيف هذا تركبيهم ليه. ها همايا كيجيو هكذا كيلصقوا، كتجي معاهم اللصقه ديالهم، ما عرفتش معاهم اللصقه، معاهم اللصقه ديالهم double face، كتلصقها غير من هنا وكديرها غير شي مجير خفيف ولا شي حاجة. هادي راه فيها 4، كيجيو 4. ها همايا، وهادي حتى هي فيها 4، راهم نفس الشكل. الرويضات راهم كيكونوا في الالوان، هادو حتى هما بحال نفس الالوان بجوج بهم. الصراحة كينفعوا مزيانين، يعني كيتحتاجوا والثمن ديالهم زوين و pratique عمليين الصراحة زوينين. والاخرين هادوك اللي فيهم les pouces راه يصلحوا للطبله، يصلحوا شحال من حاجة اللي ثقيلة، راهم حتى هما زوينين وبزاف. شنو كاين هنايا؟ كاينه هاد ال LED عاود خدينا منها هذه، ها هي كتصلح هكا في الكوزينه، في البلاكار اللي كيكون مظلام، المهم عندها في بولا، المهم اي حاجه. ها هي راه كتشارجا، حتى هي فيها البلاصة ديال ال charge، وها هي راه كتشعل، ها هي راه كتضوي هكا، شفتوها؟ هذه حتى هي زوينه، كيصلحوا راه كيلصقوا كيف بحال هكا، كتلصقيها مزيانه وكيجي معاها الكابل ديالها ديال ال charge. هذه حتى هي زوينه. شنو مازال عندي اخر هنايا؟ هادو des sparadraps، ها هما اللوين ديالهم كيفاش داير، انهم transparents ما كيبانوش، زوينين وكبارين زوينين. هاد ال sparadraps هي ما عرفتش انا شحال كاينه من وحده هنايا الصراحه، ولكن راهم كتار، كتبان راه فيها تبارك الله. هادو حتى هما زوينين هاد ال sparadraps، ما مازال ما عرفتش واش انهم كيلصقوا مزيان او لا لا، المهم مازال ما مجرباهمش، اول مرة الصراحه. شنو عندي هنايا؟ هذا الصراحة ما عرفتش انا واش عملي ولا ماشي عملي، ما فايته واخده واحد البنت، ولكن ما عرفتش، يعني خاص تتجربوا وحده وجوج وهذا عاد باش تعرفي واش انه مزيان ولا ما مزيانش. ولكن انا صراحة كيبان لي، ما عرفتش، على حساب كيجبد الوجه، على حساب le menton ديال هنايا، قال لك كيدخلو ملي كتبقاي تستعمليه. هادو اللي عندهم هاد البلاصة هنايا ما كتبقاش كتجمع، ها هو كيجي كيف بحال هكذا. ولكن الصراحة انا ما عنديش فكره، ما عمرني ما جربته، ما نقدرش نقول واش بصح c'est vrai ولا لا، الله اعلم، ما عنديش فكره. هذه ديال التليفون، ها هي كتحط هكا، يمكن لك ديرها في الطوموبيل، يمكن في اي بلاصه. ها هي كتجي فيها هنايا مرايه، كتجي هنا فين كتحطي التليفون حتى هي، وكتجمع كيف بحال هكا، تصلح في الطوموبيل، تصلح هكا غير في الدار، غتحطي حداك التليفون. المهم حتى هذه زوينه، ها هي في ال rose عملية الصراحة حتى هي زوينه. هذه بالنسبة للناس اللي كيبغيو يقراو في الليل، LED حتى هي زوينة الصراحه، انها عمليه، بلاصة ما غتشعلي باش يبان لك الكتابة اللي كتقراي، حتى هي راها زوينه. ها هي شوف كيفاش كتجي كيف بحال هكذا، ها هي، وها هي من هنا كتشعل. كتخدم بالحجره، كتخدم بالحجر، ما فيهاش الحجر، كديري لها الحجر وكتستعمليها. الصراحة زوينة هذه عملية. يحتاجوها الناس هكذا في الليل كيبغيو يقراو، بلاصة اللي كتكون مظلمة ما ضاويش مزيان، المهم كتوضح لهم الكتابة، كتبان. book light سميتها، book light، ها زوينة الصراحة، غيحتاجوها الناس هذه، يعني اللي محتاجه ياخذها، هي راه كاينه. كاين اللي ما عندوش هاد الفكرة على انها كاينه، ولكن ها هما راهم موجودين عند SHEIN. شنو اخر؟ هادو غير سينتات ديال الشعر، التزيين ديال البنيوتات وداكشي في الالوان. صافي. شنو باقي عندي هنايا؟ هذه عصا ديال السيلفي، دابا الصيف ضروري غنحتاجوها. هكذا كتجي هكا، ها هي كديري هنا التليفون وراها العصا راها كطوال وكتوقف، الا بغيتي توقفيها يمكن لك توقفيها، ها هي راه كتوقف كيف بحال هكذا، ومعاها الريموند ديالها ها هو كيلصق هنايا مزيانه. ها هي هذه راها كدور هكذا، كتفيكسيها كدوري هذه حتى هي الا بغيتي تدوريها، الصراحة زوينة كتجمع، ها هي كتولي صغيرة يعني في الصاك وهذا راه مزيانه. هذه هنايا هذه light projection، كدير الضو، ها هي كتجي كيف بحال هكا، كتطلق الضوء والالوان وداكشي. انا نشوف هنايا نجربها لكم تشوفوها، بلاتي ها هو حدايا الديز. دابا هنا. شو ها هما اللوينات دابا حيت كاين الضو. شو كي الشكل اللي كتعطي، وكيجي معاها ال télécommande ديالها هو باش انك تبدلي الالوان وداكشي. صراحة زوينة حتى هي. شفتوا كتعطي دابا راه كاين الضو، خاص الظلام باش تبان مزيان. صراحة زوينة. يجي معاها ال chargeur ديالها. هادو جديدات ديال الكوزينة على حساب ال potager، على ود الماء باش ما كيبقاش يدير. ها هما هادو راهم ولاو دابا كاينين موجودين كيتستعملوا. ها هما هنايا، هادو هنايا كاينين ربعه طوالين، ومن هنا حتى من الفوق راها عريضة انها تعطيك الماء وكتلصق كيف بحال هكا على ال potager باش ما كيبقاش الماء هنايا هاد البلاصة كتغرق بالماء. شلون ها هنايا راه كاينين منهم هنا. اخر حاجة عندي هنايا هي هاد العبيتيكا، ها هي كتشوفوا هنايا. هذه ديال الناموس ديال الحشرات. دابا راه الصيف، كنعرفوا على ان الحشرات كتكثر، الناموس نيوله كيكثروا بزاف. هذه صغيرة هكذا في البيت كتستعمل باش كتحمي من الناموس ومن هذا. كديري ليها بحال هكذا، ها هو صغيرة، ها هي كتجي كيف بحال هكذا، ها هي. وكيجي معها الكابل ديالها فاش كديري في la charge كتديريها في الضو، كتولي فيما كتكون شي شنيوله كتجرها لهنايا وكتقتلها. ها هي صراحة صغيرة وزوينه عملية هذه. صافي هذه هي اخر حاجة غتكون عندنا في هذا الفيديو ديال اليوم. نتمنى على ان هذه المنتجات المتنوعة تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم دائما، اللي بغى اي حاجة من SHEIN مرحبا، توصل كاين لجميع انحاء المملكة المغربية. رقم الهاتف غنخليه لكم هنايا. وشكرا لكم بزاف، شكرا للناس اللي كيتقداو من عندي، شكرا لثقتكم، شكرا للتعاليق الزوينين ديالكم. اللي مازال ما مابونيش يتابونا. نتمنى على انكم تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كيبغيو منتوجات ديال SHEIN. شكرا لكم بزاف بزاف، والى اللقاء.